السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غنكملوا الطرزه اللي بدينا البارح، اللي سبق لي لحت لكم في الفيديو اللي قبل. كيف ما قلت لكم غنطرزوا الداخل ديال هذا المعين هذا بحال هذا الشكل اللي كتشوفوا قدامكم. غنبداو بهذا المربع هذا. الا لاحظتوا معايا كنحسبوا واحد العين، ثانيه، ثالثه، وكنبدا. هانتوما كتلاحظوا واحد العين، ثانيه، ثالثه. دابا حسبت غير بالعيون الكبار، الاولى، ثانيه، ثالثه. وفاش غنبدا نخدم غنبدا بهاد العين الكبيره، يعني غنجي ندخل الابره من هاد العين الصغيره لهاد العين اللي في المستقيم، اللي العيون ديالو صغار بحال هاد الشكل، وكنخلي عين وحده، وكندخل الابره في هاد العين اللي في المستقيم الصغير بحال هاد الشكل، وكندخل الابره. دابا غنجي المستقيم اللي حداه اللي هو هذا، غندخل الابره في هاد العين هادي بحال هاد الشكل، باش نجيب هاد الطرزه ديالي على شكل مربع. دابا غنخدم من الفوق بنفس الطريقه، دخلتها من عند العين اللي عندي هنايا. دابا غندخلها بنفس الطريقه العين اللي الفوق بحال هاد الشكل. دابا غنزيد عين اخرى وغنخدم، ماشي مشكل عندي. دابا بغيتو باش يجي بحال هاد الشكل غنخدم بهاد العين هادي صغيره. الا لاحظتوا معايا نفس الطريقه العين اللي الفوق كنكون غاديه وكنزيد عين، ماشي مشكل عندي واش كانت صغيره ولا كانت كبيره، المهم ان كنخدم بالعيون كاملين. دابا يلا لاحظتوا معايا. دابا غنجي هذا المستقيم اللي حداه، كنت خدامه في هذا وفي هذا. الا لاحظتوا معايا دابا غنجي لداك اللي حداه وداك اللي حداه ثاني من الفوق، كنت خدامه في هذا. دابا غنجي داك اللي فوق منه، يعني غتكون في هذه العين هذه، كنكون غاديه وكنطلع. دابا غنزيد بعين فوق هاد العين بحال هاد الشكل، وغنزيد عين اخرى اللي هي هادي. ومن الفوق كذلك غنزيد عين، كنت خدامه في هادي. دابا غنجي نطلع، غنكحز المستقيم اللي حدا وغنجي نطلع العين اللي الفوق، كنخدم بهم، كنخدم بالاعين بجوج، يعني الصغار ولا الكبار. دابا غنجي نازله فاش بحال هذا الشكل. دابا غنجي نازله باش يجيني على شكل مربع ولا شكل معين. كنت خدامه في هذا العين اللي الفوق، غنجي في هذا المستقيم هذا. دابا غنجي ننزل المستقيم اللي تحت منه العين، هاد العين هي فاش غنخدم بنفس الطريقه من التحت. دابا غنجي ندخل الابره ها المستقيم فاش كنت خدامه اللي تحت منه العين اللي حدا بحال هذا الشكل. غنجي نازله ثاني نفس الطريقه ها المستقيم فاش كنت خدامه اللي فيه العيون الكبار اللي هو هذا. دابا غنجي لهاد، كنت خدامه في هذا. دابا غنجي لهاد المستقيم اللي تحت منه اللي هي هاد العين، غندخل الابره من تحت بحال هاد الشكل. دابا بنفس الطريقه من التحت، يعني كنشوف هاد المستقيم فاش كنت خدامه، كنجي للمستقيم اللي تحت منه وكندخل في العين بحال هذا الشكل. نفس الطريقه كنت خدامه في هذا المستقيم، غنجي لهذا المستقيم اللي تحت منه العين اللي حدا هذا الخط، كنجي ندخل الابره. طريقه سهله وبسيطه. نفس الطريقه هذا المستقيم فاش كنت خدامه. دابا غنجي لهاد العين هذه اللي في المستقيم اللي تحت منه. دابا كنت خدامه في هذا المستقيم هذا، غنجي لهذا المستقيم اللي تحت منه، هي هذه
نفس الطريقه كنت خدامه في هذا المستقيم. دابا هذا المستقيم الصغير يعني وغنجي ندخل في هذا العين بحال هالشكل، وبهذه الطريقه هذه كنكون ساليت المعين ديالي. وبنفس الطريقه كنجي للجهه الثانيه ديال المعين، حسبت 1 2 3 بالعيون الكبار، عاد بديت بالعين الكبيره الاخرى بحال بنفس الطريقه. يعني غنجي نبدا غنحسب العين الاولى الثانيه الثالثه، غنبدا بهذه بحال هالشكل، العين الاولى الثانيه الثالثه، وكنبدا وكندخل الابره من العيون ديال المستقيم، وغنجي كيف ما لاحظتوا كنزقل واحد العين هذه الكبيره وكندخل في هاد العين، في هاد العين الصغيره. صافي فاش كنبدا بحال هاد الشكل صافي كتكون باينه ليا اشنو غنتبع من بعد باش يجيني غير الحساب مقاد. دابا غنجي للمستقيم اللي حدا العين اللي الفوق، دابا كنكون غاديه وكنطلع العين. ها نتوما كتشوفوا هذا المستقيم والمستقيم الثاني العين اللي تكون حدا هذا المستقيم فاش كنت خدامه. طريقه سهله كتبغي غير الحساب. دابا غنجي للمستقيم اللي فوق لهاد العين هذه، كنكون غاديه وطالعه حتى كنخدم 5 ديال الخطوطه، عاد كنبدا ننزل. دابا خدمت هذا الثالث، غنزيد هذا رقم 4، دابا غنزيد رقم 5. بحال هذا الشكل. دابا غنجي نازله، يعني غنجي لهذا المستقيم هذا اللي لتحت العين اللي حدا الخط، يعني واخا تكون في داك المستقيم الصغير ماشي مشكل. بحال هذا الشكل، ممكن ندخل الابره من الجهه الثانيه. كنجي نفس الطريقه كنزل بمستقيم، كنجي ننزل مره اخرى تاني، وكنجي ننزل مره اخرى مستقيم. يعني كنت خدامه في هذا المستقيم هذا الا شفتوا منين داخله عندي الخيط، اخر مستقيم هو هذا، غنجي لتحت منه وغندخل الابره بهذا الشكل. وبنفس الطريقه من التحت، يعني كنت خدامه في هذا المستقيم غنجي ننزل لتحت منه، وبهذه الطريقه كنكون ساليت المعين ديالي. كنقلب المرمى باش ندخل الحرير بحال هذا الشكل. دابا غنجي نخدم باللون الثاني بهذا اللون اللي عندنا هنا بالكاري. دابا غنجي نبدا كيف ما قلت لكم هاد الطرزه هذه، الا لاحظتوا معايا بديناها من عند المعين الاول الثاني، المربع الاول الثاني، من هاد النقطه هذه، من هاد النقطه هذه مناش بدينا. غنجيو نبداو بنفس الطريقه. هنا المربع الاول الثاني، هاد النقطه هذه هي ماش بدينا، هي هذه. دابا غنجي ندخل الابره منها، يعني من نفس العين مناش داخله هاد الخيط اللي في المربع الثاني بحال هذا الشكل. وكنحسب هاد البلاصه هذه اولا هاد العين هذه مناش دخلت هاد الخيط هذا، كنحسب بها هي الاولى الثانيه الثالثه. دابا حسبت غير بالعيون الكبار، الاولى الثانيه الثالثه، وكندخل الابره كنقلب باش قاد الخيط. دابا غنجي نكمل، غنكون غاديه وكنطلع ثاني بنفس الطريقه. غنجي الا لاحظتوا معايا هذا هنا فين داخله عندي، هنا فين داخله عندي الخيط في هذه العين. دابا غنجي لهذا المستقيم اللي حدا في هذه العين هذه، يعني غنجي طالعه بحال هذا الشكل. دابا غنخدم بالعيون الكبار والصغار، ومن التحت غنجي بنفس الطريقه طالعه. يعني كنت في هذه العين هذه غنجي للمستقيم اللي حداه وغنجي لهاد العين اللي الفوق.
غنطلع من الجوايه بجوج، يعني من التحت ومن الفوق غنطلع. دابا كنت خدامه في هذا المستقيم هذا، غنجي المستقيم اللي فوق منه هاد العين هادي، كنكون غاجيه وطالعه وكنطلع بنفس الطريقه. كنت خدامه في هذا المستقيم هذا، غنجي لهذا المستقيم هذا اللي يعني هاد العين اللي كاينه حدا هذاك الخط اللي خدمت. الا لاحظتوا معايا دابا جات الوسط باش تجينا مقاده، هذاك السهم اللي غنخدمو باش يجي مقاد. دابا الوسط يعني الوسط باش عرفنا بهاد النقطه هذه، عرفنا بهذا الخط هذا، لان هذا المربع هذا اللي عندنا هنايا في الوسط فيه ثلاثه د الخيوط، وحده جوج ثلاثه، هذا هو اللي الوسط، يعني غادي في نفس هذا المستقيم هذا. دابا غنجي نازله حيت وصلت للوسط، غنجي نازله، يعني كنت خدامه في هذا المستقيم هذا. دابا غنجي نازله لهذا المستقيم الثاني اللي فيه العيون الصغار، وغنجي ندخل الابره من هاد العين اللي حداه. طريقه سهله، هي كتبغي غير الدقه صافي والحساب صافي. دابا غنجي نازله حتى من التحت، يعني كنت خدامه هنا، غنجي نازله، غنجي نخدم في هذا المستقيم هذا نفس الطريقه. غنزل بعين واحده اخرى صافي. دابا كنكون ساليت هذا السهم الاول هذا. دابا غنجيو باش نخدمو هذا اللي فوق منه. يلا لاحظتوا معايا، دابا فساليت هذا السهم الاول هذا، غنجي لهذا الوسط اللي عندي، هذا اللي تيكون الفوق، اللي تيجي الفوق، وغنحسب بهاد العيون الكبار، العين الاولى الثانيه، وغنجي العين الثالثه، وغندخل الابره بحال هذا الشكل هذا. وكنحسب بهذيك العين الاولى الثانيه الثالثه كيف حسبنا من قبل، يعني دائما كنحسبوا 3 ديال العين، وحده جوج ثلاثه، وكندخل الابره بحال هذا الشكل. دابا غنجي نازله حيت بديت من الفوق، يعني بديت من داك اللي الوسط يكون الفوق. غنجي دابا نازله، عندنا دخلت الابره في هذا المستقيم هذا، غنجي للمستقيم اللي تحت منه، يعني هاد العين هذه العين الصغيره بحال هذا الشكل، وغندخل منها الابره. ومن التحت بنفس الطريقه غنزل بواحد العين، يعني خدامه في هذا المستقيم غنزل بعين، كنكون غاديه وكنزل بعين، كنكحاز المستقيم اللي حداه وكنزل بعين. يلا لاحظتوا معايا، ولا تحسبوا بطريقه اخرى، وحده جوج ثلاثه، باش يبقى عندي نفس الخط ولكن غاديه وكنزل بحال هذا الشكل. كنزل بعين، كنكحاز المستقيم اللي حداه وكنزل بعين، سواء كانت صغيره اولا كبيره، كنخدم بهم بجوج. دابا كنخدم بالعيون الكبار وبالعيون الصغار على هذا الشكل. دابا غنزل بعين، نفس الطريقه كنزل بعين من الفوق وكنزل بعين من التحت، كنزيد ننزل بعين حتى كنوصل عند هاد المربعات هادو اللي كاينين عندي في الجناب. دابا نزلت بعين الاولى الثانيه الثالثه، كتجيني في هاد النقطه هادي، يعني فين داخله عندي هاد العين هادي. بحال هاد الشكل. دابا غندوز الحاجه ديالي من التحت ديال الخدمه بحال هاد الشكل، باش نرجع نكمل من الفوق تاني. غنجي نازله بحال الشكل، كنجي العين اللي الفوق، وكنجي نازله حتى جوج هنا هاجي نفس الطريقه.
غنبقى لي خط واحد وغنسالي، غننزل بعين بحال هذا الشكل، وغنزل بعين من التحت يعني على الشكل هذا. بنفس الطريقه باش خدمتهم في الفوق غنجي نخدمهم بنفس الطريقه من التحت، لكن غنقلب المرمى ديالي باش ندوز الحريره ديالي بحال هذا الشكل من تحت ديال الخدمه، وغنجي نقلب المرمى ديالي بحال هذا الشكل. وغنبدا كيف ما قلت لكم في البدايه، بدينا من هاد العين هادي، المربع الاول الثاني هاد العين، يعني غنحسب المربع الاول الثاني هاد العين هادي، وغنجي ندخل منها الابره، وغنحسب بها الاولى الثانيه الثالثه. صافي هذه هي النقطه. الى علمت هذه النقطه باش بديت الصف الباقي كيجيني ساهل. دابا غنجي نازله بعين، يعني هي هذه، اولا طالعه بعين بحال هذا الشكل، كنطلع من الفوق ومن التحت بعين، نجي نطلع بعين اخرى من الفوق بحال هذا الشكل، دابا غنجي نازله. دائما كننزل مستقيم، كنحاز العين اللي حداه على هذا الشكل، نزلت بعين. دابا غتجيني في نفس النقطه اللي كاين فيها هذا المربع هذا، يعني هذا الخط هذا نفس العين فاش داخل هذا الخيط كندخل منه بحال هذا الشكل. دابا غنجي كيف ما حسبنا من قبل، غنحسبوا نفس الطريقه، يعني العين الاولى الثانيه الثالثه غنبدا الخدمه، العين الاولى الثانيه الثالثه، وكندخل الابره بحال هذا الشكل، وكنحسب العين الاولى الثانيه، العين الاولى بهذه اللي دخلت فيها الخيط، الثانيه الثالثه. دابا وكنجي نازله بحال هذا الشكل،
كنكونوا سالينا هذا اللون الكري. دابا غنجيو نخدموا بهذا اللون الثاني اللي عندنا هنايا بالكاشيري. قبل غنجي نقطع هذا الحرير. قبل ما نقطعو خصني ندوزو من تحت الخدمه بحال هذا الشكل. دابا نجي نخدم بهذا اللون الثاني الكاشيري. كما قلت لكم هاد الترزه هادي اللي كاينه عندنا هاد الجهه هادي حتى هي سهله. غنحسب المربع الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس. هاد المربع السادس هاد الخط اللي تيكون في القنت غنجي لهاد العين الكبيره اللي حداه، هي مناش غنبدا. غندخل الابره بحال هذا الشكل وغنحسب بها. دابا هادي منين دخلت الخيط الاولى الثانيه الثالثه في هذا المستقيم هذا، يعني الاولى الثانيه الثالثه، وكندخل الابره نقلب باش نشد الحرير ديالي. بحال هذا الشكل. دابا غنجي نكمل. دخلت الابره من هذه الجهه، غنجي على شكل بحال على شكل مربع. غنجي لهذا المستقيم هذا مناش دايز، هذا بحال على شكل زائد كنت خدامه في هذا. دابا غنجي لهذا المستقيم، هذا المستقيم هذا، وغنحسب من هذا فاش دخل الخيط الاول الثاني الثالث. يعني غتجيني في هذه النقطه هذه، في هذه العين هذه اللي داخل فيها هذا الخيط اللي الوسط هنايا في هذا المربع. غنجي ندخل منها الابره بحال هذا الشكل. يعني كتحسب هي الاولى الثانيه الثالثه اللي هي هذه، وكندخل منها الابره. دابا غنرجع لهاد الجهه هذه، لهاد الجهه هذه فين داخله عندي هذا الخيط هذا الكاشيري، وغندوز بحال هذا الشكل. غنكون غاديه وطالعه بحال هذا الشكل هذا. يعني دابا خدمت في هذه العين، غنجي دابا لهاد العين الصغيره، هي مناش غندخل الابره بحال هذا الشكل. وغنجي الا لاحظتوا معايا هاد العين اللي تكون الوسط حتى هي بنفس الطريقه غنكونوا غاديين بحال هاد الطريقه هذه. يعني غنجي لهاد العين اللي مقابله معها العين الصغيره، وغنجي للجهه الثانيه اللي هي هذه العين اللي حداها هي هذه الصغيره. غنكونوا غاديين هاد المره بشكل مائل، يعني ما غنكونوش غاديين في نفس المستقيم، غنكونوا غاديين بشكل مائل. غندخل الابره وغنجي نفس العين فاش دخلت هذا الخيط الثاني. دائما كيكونوا داخلين في نفس العين. دابا غنجي للجهه الاولى كيف ما قلت لكم، العين الاولى الثانيه الثالثه غيكون على شكل مائل، هي هذه. غنجي ندخل منها دابا الخيط على شكل واحد جوج ثلاثه، يعني هي هذه هانتوما كتشوفوا. غندخل منها الابره، غنمشي الجهه الثانيه اللي هي هاد العين هذه، وغندخل الابره. هاد الخيط وهذا كيكونوا داخلين في نفس النقطه في نفس العين. دابا غنجي بنفس الطريقه، هانتوما كتشوفوا هاد العين حداها هادي حداها هادي حداها هادي. هادو هما باش غنكون خدامه على شكل مائل. ما غاديش نكون غاديه بنفس المستقيم بحال هذا الشكل، لا، غنكون غاديه على شكل مائلي. يعني دابا غنجي لهاد العين هادي خدامه في هادي، دابا غنجي لهادي من بعد هادي من بعد هادي من بعد هادي حتى كنوصل فين بغيت. دابا غندخل الابره وغنجي بنفس الطريقه حتى هادو اللي تيكون الوسط فين كندخل الخيط حتى هما كنكون غاديه بشكل مائل. يعني دابا غنخدم في هادي، من بعد غنخدم في هاد العين، من بعد هادي، من بعد هادي، ومن بعد هادي حتى كنسالي. غنجي ندخل الابره من الجهه الثانيه، غتجيني في هاد العينات الصغيره هادي، هي هادي.
كندخل ابره من نفس العين ملي تدخل داك الخيط الاول، كنرجع للجهه الاولى اللي هي هاد العين هادي، وكنجي للوسط اللي هي هاد العين قابله مع هاد العين. الجهه الثانيه بنفس الطريقه، كنحاول نخدم حتى بالعيون الصغار باش ما تجينيش بين الخدمه والخدمه يبقى يبان ليا الثوب بحال هذا الشكل. كنخدم بالعين للوسط، نفس الطريقه كننزل كنخدم بالعين للوسط. هانتوما كتشوفوا دائما كنخدم بشكل مائلي. نجي لهاد العين هذه صغيره، فاش وصلت هاد النقطه هذه اللي هي الا لاحظتوا معايا الوسط، هاد الخط هو الوسط ديال المعين ديالنا. صافي غنحبس وغنجي من الجهه الثانيه غناخذ نفس الحساب وغنخدم به بحال هذا الشكل. غنجي من الجهه الثانيه وغنحسب المربع كيف بديت من الاول، غنحسب 6 ديال المربعات وغنبدا بنفس الطريقه، ومن الجهه الاخرى كذلك. يعني غنحسب من هذه الجهه 6 ديال المربعات كيف ما بديت في هذه الجهه هذه، غنحسب 6 ديال المربعات ونبدا بنفس الطريقه ونرجع من هذه الجهه. غنحسب من هنايا 1 2 3 4 5 6 وغنبدا بنفس الطريقه كيف ما خدمت هذه. غنخدم هادو من هذه الجهه ومن هذه الجهه ومن هذه الجهه. كنبدا الحساب من هنايا الاول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس، وبنفس الطريقه من هذه الجهه كنحسب من هنايا. وهذا هو الشكل النهائي ديال المعين بعد ما طرزناه من الداخل. بالنسبه للعقيق تيكون اختياري، يعني تقدروا تنبتوا فين ما عجبكم على حسب الذوق ديالكم. ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو المقبل باش نكملوا باقي الطرزه. ما تنساو الاشتراك في القناه، تفعيل الجرس، والى اللقاء.